السلام عليكم. هنا راني رايحة نجوز la journée تاعي مع la famille في حمام الوان. حمام الوان هذا اللي ما يعرفوش راه يقع في اعالي جبال بوقرة ولاية بليده. هنا رانا رايحين في الطريق هاي ليك، كما راكم تشوفوا الجو راه مغيم، يعني هايل للتحميمه. هاي ان شاء الله نقضي وتقضيو معايا نهار ممتع. هاي الدخلة تاع حمام الوان، انا وصلنا الحمد لله، وصلنا بالسلامة. هاوليك هاي الدخلة تاعو. هاي الدخلة تاعو. انا وصلنا لحمام الوان. وهذا فندق، هذا فندق الزعيم. أنا وصلنا الحمام ما شاء الله. أنا وصلنا الحمام هاوك. C'est le directeur، شكر خاص للمدير اللي خلاني صورت لكم الحمام. الله يسلمك، ميرسي. وهذو العمال، شكر خاص للعمال تاع حمام الوان. Merci. Un petit coucou mon fils, un petit coucou. صح ميرسي. ايا ميرسي، صحة، bon courage، merci. Voilà، هنا رانا في حمام الوان. هاي ليك، راكم تشوفوا شحال شباب. Voilà voilà، شوفوا حمام الوان شحال شباب، ان شاء الله تزوروه. Voilà. Voilà، شوفوا شحال شباب، شوفوا شحال شباب. انا نسيي نصور لكم باش même temps باش ما نحكمش الناس. Voilà. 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 شوفوا هنايا، c'est pour les enfants، c'est très beau، c'est très joli. نتمنى لكم ان شاء الله، ان شاء الله نتمنى لكم تزوروه. Voilà. Ici c'est la rentrée. Voilà la rentrée, en même temps la sortie. شوفوا شحال شباب، شوفوا ما شاء الله. البنات بعد ما حممنا خرجنا، الله غالب. شوفوا الجو راهي شتا تصب، ما كاش وين نحطو، ما كاش même pas وين نحطو باش نفطرو. اخترعنا بلاصة فوق سيارة هايك، حطينا les gâteaux، جبنا بطاطا مغليه هاهي. جبنا بطاطا مقليه، يعني فطور عادي، يعني عادي. هاولك جبنا بيتزا نشكرو فاطمة الزهراء هي جابتها لنا. جبنا البيض، قلب اللوز، همبرجر، هاوليك فرماج، خبز، زيتون ورحمة ربي. ها ولاتاي ورحمة ربي. هاوليك ان شاء الله نخليك ان شاء الله قضينا رحله ممتعة فعلا. صح، هاوليك الواد، ها صورت لكم حتى الواد. لا غير اليوم عملت كاميرامان على جالكم، ماشي خساره. هاوليك ها ها شوفوا محلاها الجبال، محلاها بلادنا. هاي.